اللهم صل وسلم على سيدنا محمد على ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكر الغافلون. عسى مرحبا بكم في نهار جديد برا جديدة. سبقنا وحضرنا مع بعضنا القديد الشتوي، والمرة هذه عودت معاكم. خذينا كمية من اللحم، كان علوش وإلا بقري، وبالطبيعة نملحوه تقريبا 4-5 مغارف ملح اللي هما 80 جرام 100 جرام. بالطبيعة اللحمات نشرحوهم بالطريقة هذه خاطر باش نعملوا به قديد، ونحطوه في الملح متاعو يبات ليلة كاملة في الفريجيدير. بالطبيعة نحطوه في كاس باش هكاك يستقصر من الماء متاعو. نفوحوه فلفل أحمر، نجموا تستعملوا هريسة عربي، فلفل مهروش، كركم، نعناع، ثوم، تبل وكروية، فلفل أكحل اختياري. نخلطوه بالفحات متاعو بالباهي، ومن بعد فما اقتراحين باش نشيحوه، يا اما في الكوشه على درجه حراره 50 درجه لما حاله باش تاخذ شويه وقت للتجفيف، خاطر احنا باش نتخلصوا من الرطوبه متاعو. نخليه باب الكوشه محلول، يا اما بمغرفه لوح والا بكوره نتاع الالمنيوم باش تخرج الرطوبه، والا بالشياحه متاعنا، وكل واحد والوقت متاع التشييح متاع الشياحة متاعو. لهنا حطيت على تقريبا 55-60 درجة كما عملناها في الفيديو اللي فات. تقريبا خذيت ما بين نهارين تشفيف متاعو. القديد متاعنا حضر كما تشوفوا هكايا، نقصوه تريفات. فما شطر باش نخبيه كما عملت معاكم قبل في الكونجيلاتور، وفما الطريقة هذه اللي نعملوها كما نعملوا وقت نشمسوه، اللي هو مغلي في الزيت. نحطوا كمية القديد اللي باش نغليوها في الطنجرة، ونصبوا عليها كمية الزيت اللي تغطيه، ودب ما تعمل غلوة متاعها نسكروا عليها، نخليوها تبرد، ونصبوها في دبابز معقمة. ونجموا زادة كما نعملوا في عيد الكبير، تبدا موجوده الليه متاع العلوش ولا حتى الرداء، ونحطوه يذوب، ونحطوه القديدات متاعنا يغليو فيه في دبوزه بالله تكون معقمه. نعبيو القديد متاعنا ونخليوه بعيد على السخانه والرطوبه. كيما شفتوا بالكميه هذه عملنا الخير والبركه. نجموا نعملوا به كسكسي محمصه، كيما تنجموا حتى زاد المرقاس، اما وقتها تعملوا ثقوب حتى بكردون. والطريقة هذه تعمل وقت تبدأ في بلدان ما فيها الشمس، تتعاون على التجفيف، وإلا فترة الشتاء. ما بقى كان نقولكم في دبار أخرى بسلامة.